السلام عليكم أعزائي المشاهدين. مرحبا بكم في حلقة اليوم من إصلاحات في قناة مصطفى وسيم مروة. تنشكركم على حسن الاتباع وعلى دعمكم، وإن شاء الله كل ما هو جديد غادي نشره في القناة ديالي. الآن إن شاء الله كما شفنا في الحلقات الأخرى بالنسبة للبلازمات، دوزنا سمارت سامسونج سمارت تي في، دوزنا ال جي كيفاش التركيب ديال الليدات ديالها، وكيفاش تنعدلو البلازما اللي ما عندهاش الصوره، الصوت كاينه والصوره ما كاينش، يعني الصوره كحله او كاينه بقع او هادو تتعدل ان شاء الله. دابا الان عندنا في يدنا دابا بلازما توشيبا ان شاء الله غادي نعدلوها كما تشوفوا معنا في هذه الحلقه هذه، كيفيه التعديل ديالها وكيفيه الفتح ديالها والاغلاق. بالنسبه للفتح اللي شويه بالنسبه كما تشوفوا بان هذه التركيب ديالها مصر شويه ماشي بحال سمارت تي في ولا ال جي، يعني الحلان ديالها شويه صعيب. دابا الان بقاو معايا ان شاء الله ونوريكم كيفاش المشكل اللي عندها. اولا ندوزو هذا الضوء كما تشوفوا، هي البوطونه شاعله ديال باور، الصوره ما كايناش، نحاولوا نشعلوها. هي كتشوفوا تيتغير الضوء ديالها بانها شاعله، ما تتشعلش الصوره كحله، يعني ديجا هي طفات. شوفوا معنا تتنصح بانها راه شاعله دابا وهي ما شعلاش، الصوره كحله. ان شاء الله غادي نصلحوها وغادي تشوفوا كيفاش تم الاصلاح ديالها. بقاو معنا. اول طريقه كما تتشوف فيها الدار ديالها، والدار ديالها تنزولوا هاد الحدايد، تنزولوا هاد الطبقه السفلانيه تنزول بوحدها هادي، وتنزولوا كامل هذاك الشيء اللي هنايا لي بياس، باش بامكاننا نزولوا الشاشه ونقلبوا اعطاب منعين. كما تشاهدوا معنا دابا غادي نفتحوا ان شاء الله، نزولوا هاد الحدايد ونزولوها من التحت، نفتحوها من التحت هاد الحدايد هادو. نزولوا هاد الحدايد بسياسة. نعم الحدايد مثلا نسوسوها بهاد الطريقة، نفتحو هاد البلون هذا، هاد البلون شوفوا معنا، تنزولو هاد الكليبسات هادو. الطريقة باش تنزولوه صعابين شي شوية، كما تشوفوا لازم خويناها من اللور. هاهي بقالنا هاد البلون هذا. كيفاش نزولو هاد الكليبسات هما باش نفصلو البلازما؟ طريقة سهلة.
ترفعهم شوية وتندفعو للقدام. حاولوا باش ميتهرسوش. هاد الثانية ثالثة رابعة خمسة نزولو هاد المسطرة زولنا الكليبسات، زولنا الصمتة ديال البانطاي. دابا بقالنا نزولو البانطاي. زولناه من هنا ونقلبو، نزولو هذا باش ما يأثرش شي حاجة. البلان هذا نقلبوها. هي الطمسو تشيبة وهي صعيبة شوية في الحلان، خصها شوية د العقل. نحاولو هي في السياسة. تتشوفو دابا نزولو هاد هادو مع بعضياتهم باش ما يعملوش شي. ما نزلوهم بلاصتهم هي محتفظين، ترجعوهم كيما كانوا. هانت تشوفوا هاد البلازما، يعني المعلم اللي خدم فيها لا حول ولا قوة الا بالله، يعني كاملة مفروعة كاملة. شوفوا هانت اليد ملبقين، ما يعني خدمة ما متقوناش.
يعني هذاك الشيء اللي يجعل بأن الصورة والو. تا هاد الطابي هذا شبعان كولا. خص يعدل الحاجة يتقنها، ولا يتقن، يبغي يعدل الحاجة يتقنها. لا حول ولا قوة. شوفوا معنا كيفاش السيد لصق كولا تا علاقة، لأن اليد ما ترقعوش. شوفوا انت، شوف هنايا الطوفي كي مقطع الكولا، شوف الكولا هنايا كي خسرها. شوف اليد هنايا، لا حول ولا قوة. ان بنادم تيبغي يديباني ما هاد الطريقة. هنايا كواية معنوش الكواية تعمل غير كولا. هنايا عامل ليد اخر، وهنا ليد ملبق والسلام، وهنا ليد هادو كاملين محروقين. يعني ما تكملش يضرب شي 6 شهور ولا عام غادي تحرقو. نورمالمون خصهم يتركبو كاملين جدادين بثلاثة باش تدوز لك مدة طويلة بحال عاد شريتيها جديدة. نشوفو معنا كاملين تلبق، لبق هذا محروق، هذا محروق. هذا هو اللي جعل هاد البلازما ما تدومش طويلة، خدمش. شاهدوا معنا هذا، هذه مسطرة وهذه ملصقة بالكولا وبسكوتش، لا حول ولا قوة. وهذه خدمة ما تنسميها ماشي خدمة، لا يعدل شي حاجة مزيانة وتبدل الطاقم كامل بثلاثة باش صافي تتنساها مرة. ماشي كل مرة فتح كل مرة فتح صافي تمشي بانطاية تمشي كلشي. يعني بحال اللي تشري بلازما جديدة غتعدل ديالك بلولاد جدادين دوريجين، ضرب لك مدة طويلة. ها هي تما 5 سنين 7 سنين شحال ما، لكن الخدمة والإتقان. دابا كما تلاحظوا معنا غادي دابا نديرو تجارب كيفاش هاد البلازما ما تتشعلش، يعني الصورة ما تتبانش. غنجربو هنايا الصمتة الأولانية ديال الليد كما تلاحظوا هما تيبانو لنا جوج محروقين. هاد الصمتة جوج محروقين، هاد الصمتة هادي ما خداماش، هادي كاملة ما خداماش، الوسطانية كاملة محروقة. هادي هي تلاحظوا فيها 3 محروقين. مهما محروقين هادو تعطيونا محروق. اللي خدام هادي محروق.
تنسى محروق. كما تلاحظوا هاد الخدمة هادي أنا تنسميها ماشي خدمة، لأن لا يعمل شي حاجة مزيانة غتعمل شي حاجة غتعملها مزيانة، لأن هادو يمكننا نديبانيو تاني يجيبولي ليد اخرين نرقعو، فهمتيني، ولكن ما يدوزوش بحال هادو اللي عمل هاد السيد هذا. ما غاديش تكون مدة الصلاحية ولا المدة الافتراضية غدوز مدة طويلة، يعني عام ولا. نحاولوا نشوفوا جدادين اوريجين ونركبوهم ان شاء الله وما يكون على الخير. دابا تتشوفوا معنا بلازما. دابا خدينا لي ليد جدادين احنا ركبناهم كما تتشوفوا، حيدنا داك الطلباق يعني عملنا لي ليد جدادين برونشمون ديالهم بكلشي. دابا تشوفوا معنا انا نعمل البريز ديال البلازما دانيماج. البريز ديال البلازما هو دايز من البلازما، هو تشوفوا معنا الضوء ديالها هي تشعل، هو شعلوا معنا لي ليد كاملين. شوفوا لي ليد دوريجين، غتشوفوا معنا في الاخير كيف الصورة ان شاء الله غتولي. بقاو معنا انتما كما تتشوفوا معنا. دابا حنا نشعلوها باش تبان لكم كي ولات، يعني كان الصوت بدون صورة. دابا الصورة بحول الله هي كما تتشوفوا. نعملو الموني، الموني ديالها كلشي خدام، يعني تلفازة امر. هاي تنشكركم على الدعم ديالكم وعلى فعل لايك واشتراك وشي كومنتار مزيون، وانا دائما ان شاء الله في الخدمة ودائما في الجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.